رانا نجو لهنا المكتبة كل يوم، رانا نحضروا، ما باقيش بزاف الامتحانات، باقي يا ربي 20 jours. كما نقولوا حنا رانا نطرحوا مواضيع وكاع تاع كاع العوام اللي فاتوا، رانا نحلوهم وكاع. انا مقبلين على شهادة بكالوريا، رانا كل يوم نجو هنا لهذه المكتبة نتلاقاو كاع ونراجعوا، وعاونتنا بزاف، رانا نستافدوا بزاف mais رانا نقراو جماعي. صوالح اللي نقراوهم وحدنا في الدار، وكاين les صوالح يطلبوا les groupes، كيما نستفادوا كل واحد يجيب لك فكرة هيا ونتبادلوا الافكار. هذا اللي خاف منها بزاف ال maths وشوية فلسفة، parce que كاين بزاف توقعات و en plus مقالات بزاف كبار. maths parce que هي اللي طيحنا حنا ادب فلسفة، هي اللي طيحنا بزاف. كاين بزاف صوالح راهم يفيدونا في هذه la bibliothèque، par exemple رانا نقراو en groupe ماشي كل واحد وحده، ايا و même des fois les professeurs يجوا عندنا يقرونا حتى لهنا.